وصية قبل الأخيرة للنساء اتقين الله. قال تبارك وتعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. تبرج الجاهلية يا إخواننا، أكانت المرأة الجاهلية بتمرق نحرة، فتحة القميص فوق دي بس بتطلع نحرة. ربنا قال: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. ما عاد إحنا كثير من نسائنا اليوم بتبدي أكثر من كده، ويظهر من محاسنها ومفاتنها أكثر من كده مما يفتن الرجال. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. يفسد المجتمع بفساد المرأة لما المرأة تمرق متبرجة وتغازل الرجال في الجامعات والأسواق والطرقات، فتنة وغزل بين النساء والرجال، فتيات والشباب. قال: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. عشان كده ربنا قال: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. المرأة تتغتى وتستر وتحتشم، ما تمرق من بيتها إلا محتشمة محجبة مستورة. قال: يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. المرأة تستر، نساء المؤمنين الطاهرات، لأنه الليلة كثير من نسائنا الواحدة تقول لك: أنا واثقة من نفسي، وأنا بيت فلان، وأنا ما بحتاج، وأنا قلبي نظيف. لا، مع إنه قلبك نظيف وأنت بيت كويسة وأهلك كويسين، لابد برضو تلبس الحجاب. نساء المؤمنين، السيدة عائشة أمنا أم المؤمنين في قصة الإف والجميع يعلمها، لما جاء الصحابي الجليل صفوان بن المعطل السلمي ثم الذكواني، قالت: فاسترجع حين عرفني. استرجع، قال: إنا لله وإنا إليه راجعون. لما عرف إنه دي السيدة عائشة أمنا أم المؤمنين، قالت: فخمرت وجهي عنه بجلبابي. دي الطاهرة المطهرة. يعني الليلة لو في واحدة بيجوز لها ما تلبس الحجاب عشان هي بنت نزيهة وكريمة وشريفة، أكان مفترض عائشة ما تلبس الحجاب، لأنها بنت الصديق، صديق الأمة، وزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأعلم نساء الدنيا كما قال الذهبي رحمه الله. افترض تقول: أنا ما محتاج للحجاب، أنا زوجة الرسول، وأنا بنت أبو بكر الصديق، أنا ما محتاج له. لا، ما عدا تلبس الحجاب. نساء المؤمنين، الوصية لهم الحجاب. الحجاب الليلة بقى عندنا التبرج عادي في المجتمع والسفور. وصية للنساء بطاعة الأزواج: المرأة الواجب عليها أن تطيع زوجها وتحسن فرجها وتحسن معاملة زوجها وتطيع في كل ما هو معروف، ما تنشز على زوجها، ما تأخذ رأي فوق لرأيه، تحسن معاملته وتكرمه. ومن أكرمت زوجها أكرمها الله تبارك وتعالى. وصية القحطاني: لله قولوا كلما أنشدتم رحم الإله صداك يا قحطاني.